عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2024، وكذلك الإخوة الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن هناك تساؤل مهم مطروح عن ملء استمارة الدأس 260 عند الفوز بالقرعة. هل ممكن الأخطاء إذا وقع فيها الفائز بالقصد أو بدون قصد، هل ممكن تداركها أي تصحيحها؟ هنا سوف نجيب أولا على النقطة المهمة التي يجب أن يشتغل عليها الفائز بالقرعة الأمريكية، وهو لازم أن يتأكد من أن المعلومات والبيانات التي سوف يقوم بملئها في استمارة الدأس 260 لازم أن تكون جميعها منظمة صحيحة غير كاذبة بدون أخطاء، ويجب عدم التسرع عند ملئها، لأنه هناك أخطاء ممكن الوقوع فيها، ممكن تداركها وممكن إصلاحها، وهناك أخطاء تظل غير مقبولة وغير مرغوب فيها، وقد تؤدي إلى مشكل وتسبب رفض الفيزا للمعني بالفوز. إذن ما على كل فائز بالقرعة الأمريكية إلا أن يقوم على التأني في ملء استمارة الدأس 260 بدون تسرع، ويشتغل على وضع البيانات والمعلومات الخاصة به في مكانها المناسب والمضبوط، ونؤكد بدون الوقوع في أخطاء قد تكلف الفائز الكثير والكثير. وكذلك نؤكد ممكن أنها قد تشكل مشكلا كبيرا في عدم الحصول على الفيزا يوم الموعد والمقابلة. بالطبع استمارة الدأس 260 إذا صلحت معلوماتنا التي قمنا بملئها بها، فإن شاء الله لن نجد مشكل أو لن يجد الفائز مشكل بعد إرسالها. وأما في حالة أن الفائز لم يعطيها اهتمام وقام الفائز بوضع معلوماته مبعثرة ووقع في الأخطاء، وهذا غير مقبول، هنا لا يخول للمعني بالأمر الحصول على الفيزا. ويجب على الفائز قبل إرسال استمارة الدأس إلى مركز كسسي بالولايات المتحدة أن يتحرى كل صغيرة وكبيرة بالاستمارة، ويتجنب كل ما هو غير مقبول في ملء هذه الاستمارة، لأنها هي أساس الحصول على الفيزا، وتعتبر هي الدعامة الأساسية لسير مسار الفائز في أحسن الظروف والأحوال للحصول على الفيزا بنجاح بدون مشكل. ونؤكد من دونها لا يمكن للفائز أن تمر أموره بخير وسلام مستقبلا يوم الموعد والمقابلة. رغم الفوز، لهذا نصحح ونؤكد بعدم الوقوع في المحظور الغير المقبول في ملء استمارة الدأس 260. وهناك تساؤل كذلك يطرح: هل يحق لنا في حالة وقعنا في بعض الأخطاء أن نقوم بطلب فتحها من جديد؟ نجيب هنا بنعم، ممكن لكم ذلك ومخول لكم ذلك، ولكن يجب أن نعرف هل هذا الخطأ يستحق منا طلب فتح استمارة الدأس بنعم أم لا. إن كان الخطأ فادح غير مقبول فننصح لكي يقوم الفائز بتدارك الوقت قبل فوات الأوان، لأنه هناك أخطاء لا يمكن التجاوب معها وهي غير مقبولة يوم المقابلة. بالطبع لأنه هناك ضابط الهجرة هو الذي سوف يقابلكم بالسفارة الأمريكية، وبالطبع
ليس هناك من تسامح مع الأخطاء الفادحة الموجودة في استمارة DS 260 ممكن تشكل رفض الفيزا للمعني بالأمر. والإجراء المهم لفتح استمارة DS 260 يجب أن نجده مبكرا قبل أن تقعوا في المحظور، وقبل أن يحدد لكم موعد المقابلة. إذن تصحيح الأخطاء لازم أن نجده قبل أن يحدد لكم موعد المقابلة بالسفارة الأمريكية، لأنه قبل تحديد المقابلة لكم ممكن أن تتداركوا الوقت لإصلاح وتصحيح ما يمكن تصحيحه من أخطاء. إذن ما على الفائز إلا أن يهتم بما هو مهم يتعلق بملء استمارة DS 260 قبل إرسالها إلى مركز KCC بالولايات المتحدة، ولازم عدم الوقوع في الأخطاء الفادحة، وعليه تجنب كل ما هو يشكل مشكل في فحوى استمارة DS. وبالطبع وضحنا بأن إرسال استمارة DS لازم أن نجده في الوقت المناسب بدون تسرع، وكذلك لازم ملء البيانات صحيحة بدون الوقوع في الأخطاء الغير المقبولة، وكذلك نؤكد بعدم الكذب في البيانات، وكذلك لازم تدارك الوقت المناسب لفتح استمارة DS 260 قبل تحديد الموعد والمقابلة لكم. هذا سوف يجعل من مسار وظروف إجراءاتكم مستقبلا تمر بسلام بدون مشكل. وبالطبع كلما اشتغلتم على ضبط أوراقكم وبياناتكم التي تتعلق باستمارة DS 260 إن شاء الله يوم المقابلة ممكن الحصول على الفيزا. ممكن أنه نجده سهلا بعيدا كل البعد على ما هو لا يطمئن. ونؤكد كذلك على أن الاستمارة يجب أن نجدها منظمة في البيانات والمعلومات، أي أن كل ما هو لدينا في الوثائق التي نرفقها معنا في الملف يوم المقابلة نجدها مطابقة للمعلومات والبيانات التي هي في استمارة DS 260. بالطبع كل فائز منكم هناك وثائق سوف يقوم بإرفاقها معه يوم الموعد والمقابلة، والمعلومات والبيانات التي نقوم بملئها في استمارة DS 260 هي تصب في صلب المعلومات المتواجدة في الوثائق التي سوف نرفقها معنا، وبالطبع ومعهم استمارة DS، أي أن التطابق والتشابه هو ملزم ما بين الذي هو موجود من معلومات وبيانات في الوثائق التي سوف ترفقها معكم، وكذلك ما بين المعلومات والبيانات التي سوف نقوم بملئها في استمارة DS 260 بدون زيد أو نقص. مثلا تاريخ الميلاد لازم أن نجده متطابق مع الوثيقة والمعلومة التي وضعناها في استمارة DS، كذلك الوضعية الاجتماعية إلى غير ذلك من المعلومات الخاصة واللائحة طويلة التي تتعلق بالفائز بالقرعة. إذن كل البيانات والمعلومات في حالة أننا وجدناها والحمد لله متشابهة لا تعارض كل ما هو ملزم من الفائز وضعه كبيانات في استمارة DS 260، بالطبع إن شاء الله خير. ضابط الهجرة يوم الموعد والمقابلة سوف يتقبل الملف، وإن شاء الله كل شيء سوف يمر على ما يرام، لأن الوثائق والحمد لله ليس بها مشكل، وهي لا تعارض المعلومات والبيانات التي قام الفائز بملئها في استمارة DS 260، وسوف يتحصل على الفيزا بنجاح بدون مشكل. أما في حالة وجد بأنه هناك مشكل بيانات متناقضة ما بين الوثائق واستمارة DS، بالطبع هذا المشكل قد يتسبب في رفض الفيزا، وأغلبية الذين ترفض لهم الفيزا رغم الفوز بالقرعة ممكن سبب أو خطأ ممكن أنه يكلف الكثير والكثير،
وكذلك نزيد عليه في حالة الكذب في المعلومات والبيانات التي يقوم الفائز بوضعها في الاستمارة. زائد نقطة مهمة كذلك تعتبر فاصلة وحاسمة، وهي عندما يطرح ضابط الهجرة السؤال على الفائز، ممكن الفائز الأجوبة التي يرد بها على ضابط الهجرة هي متناقضة مع معلوماته وبياناته التي قام بملئها في استمارة الدائس. هنا سوف يطرح الشكوك لدى ضابط الهجرة، لأن الجواب غير مقنع، غير صادق، فيه كذب بالطبع، لأن الجواب لدى الفائز هو متناقض مع معلوماته وبياناته الموجودة في استمارة الدائس 260، وكذلك متناقض مع الوثائق التي أرفقها مع استمارة الدائس. بالطبع هنا سوف ترفض التأشيرة للمعني بالأمر. ونؤكد بأن جميع الأسئلة المطروحة من طرف ضابط الهجرة يوم الموعد والمقابلة هي في صلب استمارة الدائس 260. ونؤكد من جديد إن وجد بأن هذا الفائز يكذب غير صادق في جوابه، وبالطبع هناك تناقض ما بين الجواب والبيانات والمعلومات المملوءة في استمارة الدائس سابقا، هنا سوف ترفض الفيزا، لأنه ضابط الهجرة سوف تطرح لديه الشكوك يوم الموعد والمقابلة، وبالطبع الفائز المعني بالأمر سوف ترفض له التأشيرة. إذن استمارة الدائس نؤكد عليها هي أساس الدعامات المهمة التي ممكن بها الوصول إلى المبتغى والمراد والحصول على الفيزا. وممكن في حالة أن هناك شرخ في كل ما بيناه لكم من أخطاء وكذب وتناقض في البيانات والإجابة غير صادقة، هذا كله قد يشكل مشكل، وبالطبع الفيزا تظل بعيدة كل البعد من المعني بالفوز رغم أنه فاز. وبالطبع هنا نؤكد بأن التأشيرة ترفض بدون نقاش، وما على كل فائز وفائزة إلا أن يشتغلوا بضوابط على ملء استمارة الدائس إذا أراد الحصول على الفيزا بسلام بدون رفض إن شاء الله. مستقبلا سوف أوضح لكم نقاط مهمة عن ما هو مهم متعلق بهذه الاستمارة، وبالطبع سوف نطرح كل ما هو يتعلق بطلب فتح استمارة الدائس من جديد، ومتى ممكن ذلك، وكيفية تصحيح الأخطاء، إلى غير ذلك من نقاط مهمة تتعلق بهذه الاستمارة. وأتمنى أن تكونوا في الموعد لكي تكونوا على بينة من أمركم، ولكي تتحصلوا إن شاء الله على الفيزا بدون مشكل يوم الموعد والمقابلة. وبالله التوفيق للجميع. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأسألكم الدعاء، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.